لو عندك هدف عايز توصل له زي مثلا انك تخس تروح الجيم. آه، بتعمل ايه الاول؟ بتهتم بالموتيفيشن، انك تبتدي تحفز نفسك، تشوف مثلا فيديوهات عن قد ايه الجيم مفيد ومهم، ولا بتاخد الاكشن الاول؟ ناس كتيرة بتهتم بجزء الموتيفيشن، يقولوا انا كده مش حاسس ان انا عندي حافز كفاية، ومش حاسس ان انا موتيفيتد ان انا اعمل الحاجة دي، مش حاسس ان انا موتيفيتد مثلا ان انا اروح الجيم او ان انا اقرا. آم، لكن العلم أثبت إن مش أول خطوة هي الموتيفيشن. يعني عشان توصل للهدف وعشان فعلا تبقى موتيفيتد، ما بتبتديش بالموتيفيشن. طب إزاي؟ آه لما تيجي تعمل الحاجة، لما تعمل أكشن وتاخد خطوة وتقرا مثلا أو تروح الجيم، الموتيفيشن هيجي إزاي؟ عن طريق الريورد اللي هو جسمك بيعمله اوتوماتيكلي لما بتعمل الحاجة نفسها. يعني مثلا لما تيجي تروح الجيم، جسمك هيفرز دوبامين. لما تيجي تقرا وتبقى مبسوط باللي انت قريته وحسيت ان انت انجزت، جسمك برضه هيفرز دوبامين. فالدوبامين ده هو اللي هيحفزك المرة اللي بعديها انك تقرا اكتر او انك تروح الجيم وتقعد مدة اكتر في الجيم. واللي هيخليك كمان انك تستمر في الهابت دي الدوبامين، مش الموتيفيشن اللي احنا بنعتمد عليه من بره. لازم يكون جاي من جوه عشان خاطر نقدر ان احنا نستمر.